السلام عليكم ورحمة الله، ومرحبا بكم في فيديو جديد، وكما عودناكم مع سلسلة المتواصلة لشخصيات مسلسل أولاد الحلال. اليوم سنتكلم على ملكة زوجة السي خالد، أو ما تعرف باسمها الحقيقي إيمان نوال، المرأة تعيسة الحظ والتي لا حول ولا قوة لها في اتخاذ القرارات، خصوصا مع والدات السي خالد. هيا دعونا لنتعرف عليها وعلى مشوارها الفني ومن تكون. وليدك ولد حنان وصبر، مالكة أو إيمان نوال هي ممثلة جزائرية ولدت في 13 يناير 1985 بالجزائر العاصمة، ودرست تخصص المحاسبة، ثم انتقلت إلى عرض الأزياء، وبعدها وابتداء من سنة 2005 دخلت عالم التمثيل من خلال مشاركتها الأولى في سلسلة ناس ملاح سيتي للمخرج الجزائري جعفر قاسم. حققت إيمان نوال نجاحا كبيرا، وأصبحت من ألمع نجوم التمثيل في التلفزيون الجزائري وحتى في الراديو وفي السينما. شاركت في مسلسل موعد مع القدر لجعفر قاسم سنة 2007 و2008. شاركت إيمان نوال أيضا في مسلسل أشواك المدينة في سنة 2009، وشاركت أيضا في السلسلة الكوميدية الساحة. في سنة 2011 دخلت إيمان نوال عالم التنشيط من خلال تقديمها لفقرة الثقافة في برنامج ممنوع على الرجال على قناة نسمة التونسية. نوال التي كان لها نصيب من البريق والنجومية عبر كل هذه السنوات، والتي كتبت اسمها على الحجر الفني من خلال عدة أعمال من أبرزها إلى آخر الزمان، التي شاركت في بطولته إلى جانب باقي من نجوم المسرح والسينما والدراما، منهم القديرة جميلة عراس. وأيضا شاركت في مسلسل أولاد الحلال الذي عرض في شهر رمضان على قناة الشروق، الذي حقق نجاحا كبيرا في الجزائر وحتى في الدول العربية. إيمان التي تتصف على الصعيد الإنساني ووسط مجتمعها بالبشاشة وطيبة الأخلاق وتواضعها الكبير مع المعجبين، وحسن التواصل مع الصحفيين سواء من داخل الجزائر أو خارجها. شاركت إيمان نوال في مسلسل أولاد الحلال الذي عرض في شهر رمضان على قناة الشروق الجزائرية بدور الزوجة تعيسة الحظ وزوجة السي خالد الذي لا يرد لوالدته أي طلب، والتي تقوم بتسيير قراراته، والتي أجبرت على إنجاب طفل وتسليمه لأخت زوجها لتربيته، والتي مثلت دورها بنجاح باهر وتمثيل لا مثيل له، ونالت إعجاب الجمهور بأداء دورها المشوق والصعب. نعم، هذه كانت ملكة أو إيمان نوال زوجة السي خالد في مسلسل أولاد الحلال التي لا يعرفها الكثير. وفي الأخير، كم من إعجاب تستحق ملكة زوجة السي خالد؟ واترك لنا في التعليق رأيك وتقديرك على تمثيل الدور الذي قامت به ملكة أو إيمان نوال.